مرحبا بكم جميعا. سنشاهد في هذا الفيديو مجموعة من الحيوانات كانت في ورطة وتصرخ طلبا للمساعدة، ولحسن الحظ أن هناك أشخاصا طيبين استمعوا إلى تلك الصرخات بقلوبهم وسارعوا لإنقاذها. 10. تم رصد هذه الكلبة المسكينة وهي تتجول في أحد المزارع ورأسها مغطى بقارورة بلاستيكية، ما جعل المصور يتصل بفريق مختص في مساعدة الحيوانات الضالة. عندها جاء موظفون إلى ذلك المكان، وهناك عثروا على الكلبة، حيث حملها 2 منهم بين يديهما وأخذاها بالقرب من صغارها وساعدهم شخص ثالث في نزع الغطاء عنها. عندها هربت الكلبة بأقصى سرعتها. 9. عثر على هذا الكلب عالقا في فتحة صغيرة بين الباب والجدار، وعلى ما يبدو حاول الكلب المرور من تلك الفتحة لكنه علق هناك ولم يستطع التخلص من ذلك الفخ. وعندما عثر هذان الرجلان على الحيوان المسكين وهو في تلك الحالة، قاما بمساعدته على الخروج من الفخ الذي وقع فيه ليصبح الكلب حرا طليقا في النهاية. 8. علق رأس هذا الكلب بين حلقات هذا السياج المعدني، ما جعل الكلب يفقد الأمل تماما في إخراجه، حيث ظهر وهو في حالة يرثى لها. لكن من حسن حظه أن فريق العمل هذا الذي يشتغل في جمعية لمساعدة الحيوانات الضالة اكتشف حالته وتدخل لمساعدته، حيث تمكن هذا الموظف من إخراج رأس الكلب المسكين من الحلقة وحرره تماما. 7. لم تستطع هذه البقرة التخلص من هذه العلبة المعدنية التي علقت في فمها عندما كانت تحاول أكلها على الأرجح، لكن عمال الفريق المختص في مساعدة الحيوانات تدخلوا وربطوا رأس البقرة إلى هذا العمود كي لا تزعجهم، ثم نزعوا العلبة من فمها، ثم قاموا بتحريرها من القيد. 6. عثر أحد الأشخاص على هذا الخنزير الحديث الولادة وهو عالق داخل هذا المستنقع، حيث حاول الخروج منه لكنه لم يستطع. عندها اتصل بالجمعية المكلفة بمساعدة الحيوانات، وعلى الفور أرسلوا موظفا ومعه شبكة صيد. أدخل الموظف الخنزير الصغير داخل الشبكة وأخرجه من المستنقع، ثم أخذه عند أمه وإخوته الذين كانوا ينتظرونه. 5. هذا الكلب المنزلي علق بين فتحات سياج الباب الرئيسي للمنزل عندما كان يحاول العبور من خلالها. عندها جاء فريق إنقاذ الحيوانات وأخرجوه من ذلك الفخ بسلاسة. 4. شاهدوا كيف علقت هذه البقرة داخل هذا النفق الضيق الذي هو عبارة عن قناة صرف، وبقيت تخور طلبا للمساعدة، وقد اضطر رجال الإنقاذ إلى إحضار آلة حفر وقاموا بإزالة سقف تلك القناة. وعندما ظهرت البقرة ربطها الرجال الحاضرون بحبل وتعاونوا فيما بينهم لسحبها إلى الأعلى، وبعد مجهودات كبيرة تمكنوا من ذلك لتخرج البقرة من ذلك الفخ سالمة معافاة. 3. سقط هذا الجرو الصغير داخل حفرة يبلغ عمقها حوالي 5 أمتار، وعندما سمع فريق إنقاذ الحيوانات بالخبر انتقلوا إلى هناك وربطوا واحدا منهم بحبل وأدخلوه إلى الحفرة، حيث قام الموظف بمسك الجرو بين يديه وسحبه زملاؤه إلى فوق، وسلموا الجرو إلى والديه اللذان كانا ينتظرانه منذ مدة بالقرب من تلك الحفرة. 2. أما هذا الكلب فقد علق هو الآخر في حفرة مليئة بالنفايات ولم يستطع الخروج منها، ومن حسن حظه أن فريق الإنقاذ تفطن للأمر في الوقت المناسب، حيث قدموا إلى عين المكان ودخل أحدهم إلى تلك الحفرة وأخرج الحيوان المسكين منها. يمكنكم مشاهدة مدى سعادة الكلب المسكين عندما تحرر من المصيدة التي وقع فيها. أولا، سقط هذا الكلب في بركة مليئة بالنفايات والمياه القذرة، ولم يستطع إيجاد مخرج، حيث ظهر في الصورة وهو في حالة يرثى لها ويقاوم الموت بكل ما أوتي من قوة. تم إنزال موظف من الفريق الذي جاء لإنقاذ الحيوان المسكين إلى داخل تلك البركة وقام بسحبه إلى فوق، وبعدها قدم الفريق الإسعافات الأولية للكلب حتى استعاد عافيته وتركوه يغادر.